من 4 مليار سنة وقبل ما الكون والأرض ياخدوا شكلهم اللي هم موجودين عليه دلوقتي، وقبل ما يكون في وجود للشمس أو الكواكب أو أي مجرة من المجرات، بدأت البذرة الأولى لتكوين الكون. وبدأت حكاية نشأة الكون خطوة بخطوة، واللي بدأت بسحابة كبيرة من الغبار والغاز موجودة في الفضاء. لكن وقتها ما كانش ليها مكان محدد. السحابة دي أو زي ما بيطلق عليها السديم الشمسي كانت هي بداية كل شيء، لأن مركز السحابة دي كان فيه ضغط كبير جدا، الضغط اللي خلى ذرات الهيدروجين تتحد مع بعضها عشان تكون غاز الهيليوم. وده طبعا أطلق كمية مهولة من الطاقة، واللي بسببها اتكونت الشمس. أهلا بيكم في حلقة جديدة من مسلماينز، واللي هنتكلم فيها عن نشأة الكون من أول يوم. لكن قبل ما نبدأ الحلقة ما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة عشان تشوف فيديوهاتنا الجاية كلها. تكوين غاز الهيليوم بعد اتحاد ذرات الهيدروجين واللي تسبب في تكوين الشمس اتعرف بعد كده بالانفجار العظيم. ومش كل ذرات الغبار والغاز اللي كانت موجودة في السديم الشمسي كونت الشمس، جزء كبير منها بدأت تقرب لبعضها بفعل الجاذبية عشان تكون الكواكب الصغيرة على مدار السنين. ووقت ما كانت الكواكب بتتكون، ووقت ما كان بيتكون كوكب الأرض، خبط فيه كوكب تاني عملاق في حجم كوكب المريخ، والاصطدام ده نتج عنه ملايين الصخور الصغيرة واللي فضلت سنين كتيرة تلف حوالين الأرض زي حلقات كوكب زحل لحد ما قربت من بعضها وكونت القمر. مع مرور السنين بدأت الأرض تعدي بمراحل وعصور كتيرة لحد ما استقرت بالشكل اللي موجود عليه دلوقتي. وأول عصر مرت به الأرض هو أخطر عصر تقريبا في تاريخها، وهو عصر الجحيم. هو اسمه كده، اسم على مسمى، لأن كوكب الأرض وقتها كان عبارة عن كتلة من النار، براكين في كل مكان، وغلاف جوي مليان بكتل نارية. مفيش ولا نقطة مية واحدة على الكوكب إلا في صورة غاز. وطبعا في وقت زي ده ما كانش فيه أي صورة للحياة لأي كائن في الكوكب كله. لكن الكوكب ما فضلش كتير بالشكل ده، وبسرعة دخل في العصر التاني من تاريخه، وهو العصر المائي. وقبل ما نكمل كلامنا بفكرك تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، دعمك ليا هيخلينا استمر في تقديم المحتوى ده بأفكار أفضل إن شاء الله. كل ما كانت بتعدي السنين على الأرض كان النشاط البركاني بيقل، ودرجة الحرارة بتقل معاه، لحد ما بدأت الغازات كلها تتكثف وتكون أول محيط في تاريخ كوكب الأرض. وهو على حسب تنبؤات العلماء فهو المحيط الهادي، واللي كان بيغطي وقتها تقريبا أكتر من نص الكوكب. وبدأت درجة الحرارة تكون في معدلاتها الطبيعية، وبما إن في مية دلوقتي، وبما إن كل الكائنات الحية اتخلقت من المية، فيظهر هنا أول كائن حي في تاريخ الكوكب، وهي البكتيريا. ومش أي بكتيريا، هي تحديدا السيانوبكتيريا. والبكتيريا دي قامت بدورها في إنها تنتج الأكسجين في الكوكب علشان يبدأ الكوكب هنا يكون صالح للحياة. كل لما كمية الأكسجين كانت بتزيد في الأرض، كل لما درجة الحرارة كانت بتقل، خصوصا إن مفيش ثاني أكسيد الكربون في الوقت ده. ومع الوقت دخل الكوكب في عصر جديد ليه، وهو عصر الجليد. بعد ما كان الكوكب مليان بحمم بركانية وكتل لهب في عصر الجحيم، بقى دلوقتي مليان كتل ثلجية ودرجات حرارة تحت الصفر، جليد في كل حتة، والمية بقت كلها متجمدة. وسبحان الله اللي قدر يحول الأرض من الشكل ده للشكل ده. ومع الوقت بدأت درجة الحرارة تزيد وترجع تاني في معدلات طبيعية، وهنا بقى الجو مناسب قوي لظهور أقوى وأكبر مخلوقات في تاريخ كوكب الأرض، الديناصورات. الديناصورات واحدة من أغرب الكائنات والفترات الزمنية اللي عدت على كوكب الأرض. كائنات عملاقة ومفترسة ومتوحشة بشكل مخيف، وفي تنوع كبير وغريب بينها الضخم جدا المتوحش اللي بيفترس الكائنات التانية، ومنها اللي مش بيتغذى غير على أوراق الشجر. وفضلت الكائنات العملاقة دي بتحكم الأرض وبتخربها لحد ما حصل حاجة مش متوقعة تماما. كويكب عملاق بيضرب كوكب الأرض، وبيتسبب في كمية ضخمة جدا من الطاقة بتعادل قوة مليار قنبلة ذرية. أيوة، مليار قنبلة ذرية. وهنا بينتهي عصر الديناصورات للأبد.
وتمر السنين ويظهر الإنسان على الأرض، وتبدأ بعدها الحضارة البشرية اللي مستمرة لحد دلوقتي بكل أشكالها من تكنولوجيا وتطور بيئي ومجتمعي والذكاء الاصطناعي اللي بيبهرنا كل يوم عن اليوم اللي قبله. لكن يا ترى التطور الضخم ده في استخدام موارد الأرض والتطور الأكبر اللي بيحصل بالذكاء الاصطناعي ممكن يوصلنا لحد فين؟ وهل ممكن الأرض ترجع تاني للعصور الوسطى بانتهاء عصر التكنولوجيا بالكامل، ولا ده صعب يحصل دلوقتي؟ قولوا لنا في الكومنتات. ولحد هنا كانت كل معلوماتنا في حلقة النهاردة من مسلماينز خلصت كلها. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة عشان توصلكم فيديوهاتنا الجاية كلها.